Fa Molan. Efendim. Tkellimet bidun izn. حدد سلاحها على طرف دي. عسى. لا تصلح لإنجاب الأولاد. سمعي الموعظة الأخيرة. أدي واجباتك في هدوء وفي أدب، وفكري قبل أن تردي فتشرفين عائلتك. تعالي يلا صبي الشاي. عشان ترضي أهل العريس لازم تكوني دايما وقورة ورقيقة، ولازم تتصرفي بحكمة. لحظة وتسكتي. ممكن آخد ده تاني؟ لحظة واحدة. انت غبية. متهيألي بشرة خير مش كده؟ طفوني. مصيبة، شكلك زي العرايس، لكن مش ممكن أبداً هترفعي رأس عيلتك.